بونجور لي ميثود دو لا بريز دو نوت. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نحطوا النقط الرئيسيه والافكار الرئيسيه على الورقه. كاين لا ميثود الاولى اللي هي لا بريز دو نوت كورنيل. Le système Cornell repose sur la structuration de la page élaborée dans les années 50. Il est adopté par les universités anglophones. Ce système nous pousse à poser les idées à l'endroit exact. كناخذوا الورقه وكنسطروها بالشكل اللي كتشوفوا قدامكم. كنديروا الفوق لا دات وتنديروا الماده وكنديروا نيميرو دو لا باج. واللي خاصكم تعرفوا اننا كنكتبوا ريكتو، يعني غير في وجه واحد ديال الورقه. على اليسار كنكتبوا لي مو كلي ديال المحاضره اولا ديال الدرس والتعاريف وبعد لي كيستيون اللي كتجينا والمحاضره دايزه ولا الدرس دايز كنوطيوهم على اليسار ديالنا. على اليمين كنديروا لا بريز دو نوت افيك لي ابريفياسيون لي سين لا نوميناليزاسيون لا ريفورمولاسيون les symboles et tout ça. Et il faut aérer ملي كنت انا تندير لا بريز دو نوت خاصني نفرق ما بين الافكار على الورقه. علاش؟ باش الا نسيت شي حاجه نرجع نكتبها ملي يسالي المحاضره ولا الدرس. الا نسيت شي فكره لتحت ديال الورقه كنديروا الملخص لو ريزومي في اون فراز ولا دو فراز. هذه لا ميثود كورنيل و سي لا بلوز utilisée actuellement par les étudiants à travers le monde entier. عندنا la méthode logique ou la articulée. La méthode utilise des titres et des sous-titres. Utilise les chiffres romains pour les grands titres, ensuite les chiffres arabes. Utilisée lorsque les idées sont bien structurées. هاد la méthode هادي بحال اللي كنستعملو في التاريخ والجغرافيا. ملي تيكون المحاضر عنده الافكار مرتبه غادي واحد جوج ثلاثه كنمشيو بالفكره الاساسيه الاولى والافكار اللي متعلقه بها وتندوزو للفكره الاساسيه الثانيه والافكار اللي متعلقه بها وهكذا كنمشيو بشكل منظم. كتسمى لا méthode logique et articulée. La méthode linéaire ou la copulatoire. Utilisée lorsque le but n'est pas déterminé. Il faut prendre les éléments intéressants, utiliser les abréviations et la sténo. Il y a deux types, simples et complexes. La même chose بالنسبة la méthode linéaire. تنسطروا الورقة وكنمشيو إلا بغينا نمشيو بالأفكار. هانتوما كتشوفوا هنايا الفكرة الأساسية الأولى وعندنا اون ايير لو تكست وكنديروا الفكرة الأساسية الثانية. هذا شكل الكتابه على الورقه. كاين الشكل الثاني كنقسموا الورقه على جوج. كنديروا لا بريز دو نوت على اليسار ديالنا ديال لو كور ولا ديال لا كونفيرونس وعندنا واحد لا بارتي في لا دروات كي ليبر اللي تنحطوا فيها كاع لي كيستيون ديالنا ولا ريفليكسيون ديالنا حول داك لو كور. كاينه لا ميثود الاخرى هنايا كاين ان ريزومي لو كور في الوسط ولوزاج ليبر. عندنا لا ميثود arborescente heuristique ولا شيماتيك. كاينين الناس اللي كيبغيو يستعملوا الشيما كيرتاحوا في الشيما كيديروا ليدي برينسيبال في الوسط وكيديروا لي زيدي اللي مرتبطين بها الاولى الثانيه الثالثه الرابعه وكيديروا باغ اكزومبل لي زيكزامبل اولا اللي كيتبع دوك لي زيدي سكوندير. هذه كتسمى لا ميثود هيوريستيك شيماتيك ولا arborescente. كاين لا ميثود سيستيميك واللي كتعلق بلا سيونس كيستعملوها مالي لا سيونس بزاف. il faut déterminer les idées principales, les causes, les conditions, les conséquences, les moyens, le but. carré, rectangle, cercle. اش كنعنيو بهذه؟ كنعنيو بان بحال دابا الا عندنا اون ايدي برينسيبال غنستعملو غير لي كاري. عندنا دي زيدي سكوندير غادي خاصنا نكونوا منضبطين في لونشينمون ديالنا نستعملوا لهم دي سيركل. واذا كانوا عندهم دي كوز دي كونسيكونس كنستعملوا دي ريكتانغل ولا اذا هنا كنحترموا لونشينمون ديال لي زيدي في لا ميثود سيستيميك.